السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم مغربية في بلجيكا. الا كنتو اول مرة تتشاهدوا الفيديو ديالي ما تنساوش ديروا like و abonner. هذا الفيديو درتو خصيصا للمنتخب المغربي وللركراكي المدرب ديالنا. ان شاء الله يا ربي غنقول ليه راس l'avocat، ولكن غنقول ليه الراس اللي رفع المغاربة الفوق الفوق partout dans le monde. شكرا لكم بزاف، نتمنى لهم حظ سعيد مع البرتغال، équipe ما ساهلاش، ولكن ان شاء الله باذن الله علاش لا نغلبوهم. انا اول مرة كنشوف الماتش ديال البرتغال مع la Suisse، حقيقة تصدمت لان l'équipe ديال البرتغال ما ساهلاش. المهم هما ما كيعرفوا لا stress لا panique لا جمهور لا والو، تياخذ الكره تيشوف فيها الكاس كيبقى avancer avancer حتى تيماركي. التكتيك ديالهم هي هذه. تقولوا العيالات تا هما ولاو تيفهموا في الكره. نعم نفهم في الكره، علاش لا. انا غادي نوريكم التكتيك وغادي ان شاء الله الركراكي يشوف هذا ال message ديالي ويدير به. التكتيك ديالهم هو هذا، هما عندهم 4 ديال les joueurs اللي كيمشيو لقدام، ها هو 4 تاع les joueurs تيديروا الهجوم. اش تيديروا؟ واحد تي avancer الوسط، وواحد تيجي هنايا، وواحد تيبقى اللور، وتيبقاو يدوزوا الكره بيناتهم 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 حتى تيسخفوا اللعابه. في الاخر اش تيديروا؟ تيصيفطوا على هاد quatrième اللي هنا، هذا ملي كيصيفطوا عليه تيكون déjà هنا. ردوا بالكم يا على اليمين يا على اليسار من جهة البرا، وتيبقى ملي تيسخفوا اللعابه تيدوزوها على هذا تيماركي direct. هذا هي التكتيك ديالهم، هما تيعرفوا 1 plus 1 égale 3، عندهم كلشي بال calcul. ما كي ديما هذا هو الهجوم ديالهم. 4 تيكونوا هاك، 1 2 3 4، 3 تيدوزوها بيناتهم، الرابع تيكون مقنط يا هنايا يا هنايا. ملي تيكملوا يسخفوا اللعابه تيدوزها لهذا، هذا تيماركي direct. بونو خصو ما يبوجيش، ما يخرجش على كاع هادي شي يقولوا لها الشبكة، خصو ديما يبقى هنا كي دار في هادوك ديال اسبانيا، كيف دار ليهم يبقى ما يخرجش، يبقى هنا ويشوف الكره فين غادية، اين اتجاه، ويتلح عليها. وان شاء الله باذن الله غادي يكون الربح، وغيكون المغرب اول مرة تيفوز على البرتغال. وحظ سعيد يا ربي يا ربي. هذا الفيديو دوزو للسي الركراكي باش يشوفوا ويقول لي الراي ديالو. خطه جهنميه عطيتكم ان شاء الله بالربح، وعلاش لا ما تديوش la coupe du monde، كلشي قريب عند الله. وحظ سعيد للمنتخب، والسلام عليكم. ما تنسوش ديروا like و abonner. شكرا لكم، بسلامه.